اهلا بيكم في حلقة جديدة من برنامجكم سنتر هاف. مبروك علينا عودة الكرة المصرية بترفرف بجناحين مش بجناح واحد. الزمالك يفوز بكأس مصر بالأزرق متخطيا الأهلي في واحدة من أكثر لقاءات القمة تنافسية من سنين. قبل ما نبدأ التحليل التكتيكي للماتش، في جانب غير كروي لازم نتكلم عليه شوية. مين هو المسؤول عن عدم قيد أحسن 2 مدافعين في مصر؟ مين هو المسؤول عن ال15 مليون اللي اتصرفوا للتجديد لجده عبد الفضيل؟ مين هو المسؤول عن ظهور الأهلي بشكل طفولي أثناء استلام الميداليات؟ المسؤول هو علاء عبد الصادق اللي قال عنه جوزيه: لن أدخل النادي طالما هذا الرجل موجود، لو سمحتم أقيلوا عبد الصادق. الأهلي بدأ اللقاء 4-2-3-1، فتحي وعاشور في الوسط، قدامهم صانع ألعاب عبد الله السعيد، على اليمين مؤمن زكريا، على الشمال رمضان صبحي، في الهجوم عمرو جمال. على الجبهة الشمال الوضع كان كما هو متوقع، رمضان هيقطع لجوه الملعب وحسين السيد هيعمل اوفرلاب من وراه. بشكل عام الجبهة دي ما عملتش اي خطورة لسببين: الاول رمضان عايز كل كرة توصل له يمسكها ويرقص ويعدي ويشوط، وده بيبطئ اللعب. التاني لان الزمالك كان متوقع الخطورة من الناحية دي وقفل عليها زي ما هنوضح لما نوصل للزمالك. فتحي مبروك كان عايز يلعب على اليمين تقريبا لان حمادة طلبة ضعيف هجوميا وكهربا مش بيكمل في الدفاع. مؤمن زكريا دفاعيا كان سايب حمادة طلبة لانه متأكد انه مش هيعمل اي اضافات هجومية. في الهجوم مؤمن كان بيدخل في الوسط علشان يلعب كمهاجم تاني. الحاجة الغريبة بقى ان باسم علي كان بيزيد علشان يلعب كوينج، وفتحي بيغطي عليه ويسيب الوسط فاضي، ممكن يكون علشان خايف من كهربا في الهجمة المرتدة، وبالتالي حسام عاشور بيبقى في وسط الملعب لوحده، فبيضطر عبد الله السعيد ينزل لنص الملعب عشان يستلم منه الكرة. الفكرة بقى ايه المميزات الهجومية اللي عند باسم علي يخليك تتشقلب كل الشقلبة دي علشانه؟ بعد نص ساعة فتحي مبروك تخلى عن الطريقة دي، وبعدها بكام دقيقة طلع باسم علي. اما الزمالك فبدأ الماتش 4-3-3، توفيق على اليمين، حازم على الدكة وشعره طويل اهو عادي، طارق حامد هولدنج، قدامه عمر جابر ومعروف يوسف، شمال كهربا، يمين حفني، قدامهم عريس الليلة باسم مرسي. في الناحية اليمين وجود عمر جابر جنب توفيق كان الهدف منه ان هم يقفلوا على رمضان صبحي، وبشكل عام الجبهة دي ما كانش مطلوب منها واجبات هجومية باستثناء حفني اللي كان بيقطع للوسط علشان يبقى صانع ألعاب. برضو ما ننساش ان الجون الاول للزمالك جه في الدقيقة 10، فممكن كان يكون مطلوب منهم واجبات هجومية لكن احنا ملحقناش نشوفها. الناحية الشمال كان فيها كهربا اخطر لاعبين الزمالك، بيقطع لجوه المنطقة وبيسيب وراه الحتة اللي في الشمال دي فاضية. وهنا بقى دي المشكلة، حمادة طلبة ما يقدرش يعمل اوفرلاب لانه مشاشول وامكانياته الهجومية محدودة. علشان فيريرا يوسع الملعب بيدخل معروف يوسف في الحتة الفاضية اللي في الشمال. باسم مرسي مهاجم الفريق محتاجين نقف عنده شوية. بص كده في الجون التاني، التوقع والمقاتلة والمحاربة علشان يلعب كورة ميتة، لو وقف فيها محدش هيقول له انت بتعمل ايه. طيب فاكر لما جعفر كان بيكسل ينط على الاوفر؟ احمد ربنا بقى. بعد الجون التاني فتحي مبروك خرج باسم علي ونزل محمد حمدي زكي. ممكن يكون لعيب كويس، بس هل في مدرب في المجموعة الشمسية بيلعب لعيب صغير بيلعب لأول مرة في ديربي هو خسران فيه؟ المهم فتحي دخل في الباك اليمين، مؤمن نزل كصانع ألعاب، عبد الله السعيد رجع جنب عاشور كلاعب وسط ملعب، وحمدي زكي بيلعب وينج شمال. استنونا في الجزء الثاني من تحليل ماتش القمة.